السلام عليكم حبابنا وخوتنا و les amis المتتابعين الصفحة، كي راكم دايرين؟ ها l'affaire، البضاعة راها تخرج بالقوة كما راكم تشوفوا، البضاعة بالقوة. بدعية تاع قيمه. بدعية تاع قيمة في الشباب، في النقي. في ال premier choix، في الطرز نحاسي، في السومه اللي كانت هبال ب 600 و 700، غادي نقلشكم بالسومه وقلشونا بال partage ونطلعوا نسبة المشاهدة ونديروا لكم فيديو. يا مدام، قلت لكم هذا العام ان شاء الله وبإذن المولى سبحانه عز وجل غادي تلبسوا اللوكس تاع اللوكس تاع النقاوة. وعنوان واحد تاع اليوم تاع هذا الفيديو، عنوان واحد: الجودة والنوعية عند محلة الريان chez La Taille، شارع المغرب. والسومة يا مدام الارض، السومة الارض، النوعية، insister على النوعية الرافعة ذات الجودة العالية وبالسومة يا مدام تاع الارض. بدعية في القيمة يا مدام، راها دخلت اللي كانت بالسومة تاع هبال تاع 700 و 600، غادي نهبلك بالسومة يا مدام، غادي نهبلك بالسومة. جميع الناس اللي راها تزهج و demandاتنا على البدعية تاع قيمة ذات جودة عالية، يعني نقول لك يا مدام تبعي معايا مليح الفيديو. طرز نحاسي، قطيفة royale بالحزام، ظهر ووجه، في الشباب، في النقي، بالسومة يا مدام نهبلك. ماشي ال gros fil ولا الطرز نحاسي يا مدام، والسومة نهبلك. الفصالة ال nouveau يا مدام تاع 2021، كلوش، الفصالة كلوش. تطلع نسبة المشاهدة يا مدام وغادي نهبلك بالسومة. و la qualité راها دخلت يا مدام، قلت لك بدعية تاع قيمة ذات نوعية رفيعة. عنواننا واحد تاع هذا النهار تاع هذا الفيديو: الجودة العالية والسومه الارض. عقلوا معايا مليح يا مدام على الفيديو هذا، الجودة العالية والسومه يا فاروق الارض. تسيق عليا الحانوت. اي روح تشوف انتم. سومه تسيق عليا الحانوت. نبداو باش نجبدوا لهم les motifs يشوف. ها يا مدام البضاعة، البضاعة، ال partage les amis، ال partage ديك 48 ولاية، ال partage، هيا ال partage كاع les groupes les amis والحباب، ال partage 48 ولاية، هاري ال partage يا مدام، ال partage les groupes، insister ولا على les groupes، les motifs الهبال راها كاينه. الهبال يا مدام les motifs. تاع 170 عاود راها دخلناها. بدعية 170 عاود راها دخلت الهبال يا مدام. ال partage، insister ولي على ال partage، partage les groupes، هيا كاع 48 ولاية، dédicace ليكم، partagيو لنا. هاد الفيديو غادي نهبلكم يا مدام، غادي نهبلك بالسومه والنوعيه، السومه يا مدام والنوعيه. بدعية 2021 شابه يا مدام، طرز نحاسي شابه بزاف. ال partage. والفصاله جديدة في la cloche. هي partage 48 ولاية les amis الحباب، partage، هاي partage، les motifs، les modèles، les couleurs، les tailles، كمية. وكما وعدتكم دائما عندنا حاجة جديدة في الشباب في النقي. وبكروا يا صحاب les grandes tailles باش كي تجيو عندنا تلقاو يا مدام ال motifات اللي راكم تدوروا عليهم. البدعية ب 170 راه دخلت بالقوة، بالسومه في الشباب في النقي، بالسومه toujours تاع الارض يا مدام. روح فاروق. partage les groupes 48 ولاية. البيجاما يا مدام راه دخلت، وقلت لكم يا مدام عنواننا واحد: الجودة اسم، c'est-à-dire la taille. نبداو لكم بسم الله. شوفي يا مدام، غادي قلت لك نقلشك في السومه، تبعي معايا مليح يا مدام. هذا الفيديو يعيطوا له نوعية رافعه ذات جوده عالية، البدعية تاع قيمة يا مدام اللي كانت تدير في السوق ب 600 و500 و700، ما كايناش يا مدام كاع، ما كايناش فاروق السومه هذه. هذه يا مدام طرز نحاسي ماشي خدمة بال gros fil، تبعي معايا مليح، قطيفة royale، طرز نحاسي في الشباب في النقي في السومه نهبلك يا مدام. شوفي يا مدام قفطان كي داير، شوفي شوفي شحال هذا فاروق، شحال هذا؟ 390 ألف. ولبس يا المواطن. يا مدام، هذا اللي كان يدير 500 و600 ندير له 390 الف. قلت لك يا مدام، هاد النهار يعيطوا النوعية الرفيعة والسومه تاع الارض. شوفي يا مدام، غادي نهبلك بالسومه. شوفي شوفي، غادي نهبلك بالسومه. ها la cloche madame. شوفي يا مدام، تبعي معايا مليح يا مدام. هاد ال métier ماشي من هبه ودبه يجي يخدموا يا مدام. شوفي ها الحزام، هادي الحزامه مدام في الطرز نحاسي، هادي يا مدام في ال premier choix. شوفي شوفي يا مدام، شوفي الفصاله كلوش كي دايره. هاي الفصاله كلوش يا مدام. شوفي، كاين ال évasé وكاين الفصاله كلوش، باش تبعي معايا مليح يا مدام. شوفي شوفي، ها في الطرز نحاسي. شوفي في الطرز نحاسي يا مدام، في الشباب، في النقي. هاليك ها الظهر والسومه شحال فارق؟ 600 بزاف، حنا ما عندناش كاع حاجة تاع 600، 500 بزاف. 450 mille يا مدام، انهبلك بالسومه، انهبلك. شوفي يا مدام، طرز نحاسي في الشباب، في النقي، في القذيفه royale. وعنواننا واحد اليوم، النوعية الرفيعة بالسومه تاع 10 فاروق تاع الارض. شوفي يا مدام، شوفي الفصاله، ها ماشي ال évasé، la cloche يا مدام. شوفي. فصاله. كلوش. فصاله شابه، طرز نحاسي يا مدام. 2021. شوفي هذا موديل، هذا الزوج يا مدام. ها معليش، غادي نحلو لكم غير في الكرونه، الله غالب. شوفي يا مدام، ها الفصاله، ها الشبوب، ها النقي، ها مدام، ها الفصاله. شوفي يا مدام، هذه غير الان. شوفي يا مدام. الشبوبي والهبوبي عند خوكم la taille. ها ها مدام، ها. اتقل شي يا مدام. ها الظهر مدام، انهبلك بالسومه يا مدام، انهبلك la qualité والنوعيه والسومه يا مدام، نهبلك. وعاونونا بال partage. قلنا لكم هاد 2021 كيما قلشتوني في 2020 قلشوني في 2021 بال partage و les j'aime و les commentaires، وانا وراكم في السومه تاع toujours تاع الارض. شوف فاروق، عاود انهبلك يا مدام، انا ال risque على جالك نجيب لك حاجة نقية والسومه خيالية. شوف شوف الفصاله مدام كي دايرة. شوفي شوفي، اتمتعي يا madame، toujours الفصاله كلوش. شوفي شو les manches، ها الحزام، toujours الخدمة في الطرز نحاسي، قذيفه royale. شوفي. partage 48 ولاية ال partage. ها. حنا علينا بالسومه وانتم عليكم بال partage. الظهر toujours السومه يا مدام، ما 500 ما 480 ما 600 ما والو، 450 mille يا مدام. انا وكان نحس نسخر لك ونجيب لك حاجة جديدة وتلبسي بالسومه تاع باطل. شوفي يا مدام، نهبلك. شوفي شوفي يا مدام، النوعية هذا ماشي ال gros fil، انا قلنا لك طرز نحاسي يا مدام باش ديري في الصورة تاعك. حنا خدمتنا toujours في الجديد، في النقي. 2021 c'est-à-dire madame، طرز نحاسي وقذيفه royale في الشباب، في النقي. شوفي يا مدام، شوف الفصاله كلوش، يعني نقول لك ماشي évasé، cloche يا مدام، تبعي معايا مليح. شوفي شوفي، احنا باش رانا نبيعو ونشريو ونسقسو les modélistes ونسقسو كل واحد. شوفي الظهر، شوفي الظهر يا مدام، انهبلك بالسومه. القرفطان يا مدام، هذا اللي كنت تشريه ب 700 و 800، انا عند خوك 450 الف، 48 ولاية تلبس عندي. ندهشرك يا مدام بالسومه ونهبلك، وانت هبليني بال partage كيما هبلتيني في 2020، وانا نهبلك بالسومه و la qualité. ها مدام، ها. نعورك ها مدام في السومه، نعورك. ها مدام، ها ال motif تاع 390 الف كان كمل، بصح دخلنا منه، رانا دخلنا من ال motif منه اليوم الحايل، صورناهم لكم، وهذا كان كملنا والناس طلبت عليه. ها هو madame، toujours في الطرز نحاسي، les manches madame. شوفي تبعي معايا، هادو les manches ماشي trois quarts، manches longues. ها كي شوفي يا مدام، ها انهبلك بالسومه، انهبلك بالسومه و la qualité والحنانه. شوف فاروق، وما غاديش نطول عليكم، الله غالب مازال ما بلعناش الحانوت. ونشكركم بزاف بزاف كي راكم داعمينا في الصفحة تاعنا، بارك الله فيكم. ونشكر 48 ولاية اللي راهم دعمتنا وجوارينا منا تاع الطريز، غزوات، تلمسان، نضرومه، مغنيه، اخريبه، جباله، المهراز، عين الكبيرة، بارك الله فيهم. وانتم تاني يا مدام 48 ولا روحوا، مرحبا بكم عندنا وتلبسوا بالسومه تاع الارض يا مدام، ال qualité والحنانه. هاد الفيديو يا مدام قنبلة ذات نوعية رفيعة بالسومه تاع الارض. وليلة سعيده، واستناوني غدوه ان شاء الله، عاود دخلت سلعه جديدة في الشباب والنقي والبدعيه تاع 170 الف يا مدام، رانا دخلنا لكم منها، ها هما. ها les motifs وها les couleurs وها les modèles. شوية قلت لكم اروحوا، مرحبا بكم عندنا شارع المغرب، مدينة ندرومه، عند la taille خوكم، مرحبا بكم. والسومه toujours تاع الارض، la qualité والحنانه، وليلة سعيده.